موزاييك FM، تبع الموجة. هذا هو ليه؟ اسمع الكلام اللي تقال، علاش الشيخ يجي والناس معناتها اسمع الكلام اللي تقال، ما يسالش. هذا الشيء يحكيو العباد راه كذا ورهن، الناس ما تعرفش راه، في بالك الناس الكل قارين وكذا، الناس ما تعرف. لا لا لا، معناتها انا كي نسمع 80 مليار، انا نسمع 80 مليار، ما عادش تحكي. لا لا لا، وربي ما نحبش كلام نتاع. انا كي نسمع 80 مليار تبديش خويا، انت تبدا خويا، راني ما نعرفش نكد، مش نكد، معناتها باش نقول فيك كلام خايب على الاخر مع ال club. راهو احنا كيك ما نعرفش فما صحيت effectivement، معناتها توقعنا نحن الناس الكل تستنى باش تقول راهو ça va، ما عندناش عزمالي كذا، وانت وعدت معناها باش نعاون، باش كذا، باش شنو، وخدمت ال club، فما infrastructure باش تتعمل، وعدت pas mal de fois. فما كلام قاعد يتقارن، فما ناس شد عندها mémoire وعدت كل شيء، باش يريقل ال parc، باش يريقل كذا، باش يريقل كذا، قلنا والله هاي النية موجودة كذا. فما ناس راهي ما تجيش تكلم، فما ناس ما تجيش تحكي، فما ناس ما تعرفهمش حتى في جمهور ال club. فما ريت ال masse الكبيرة نتاع جمهور ال club، ال masse الكبيرة اي يجيو بال infrastructure، ليه بال infrastructure يجيو. سامحني، هذايا ممكن كلام يوجع شويه، mais هذا هو. الناس راهو يجيو كي يلقاو infrastructure، يلقاو فما حاجة مخدومه. ما حاجتوش راهو باش يلقى فلوس وهذاك joueur شريته ب 30 مليار وهذاك عملت له. حاجته ب infrastructure، يلقى parc، يلقى ولده يدخل parc يقول بالرسمي، كي يلقى تدشين يلقى تدشين بالرسمي، مش حاجة مطيشه غاديك. سامحني كلامي يوجع شويه، ما هذه حقيقه. هذه تربح، تحب تربح قلب انت قلوب الجمهور ليه بالفعل. شوف شوف. نعرف كلامك صحيح، عندك الحق. ما هو السهل. اي لا. نخدم واحد ما فما حتى كلامك صحيح. مانيش باش نعملها. عندك الحق. ما تنجمش تقعد تطلب تطلب تطلب. اجا. théoriquement الكلام سهل، théoriquement. ليه معاك، théoriquement الكلام سهل، pratiquement صعيب، mais واحد كي يقول معناتها. ما زاد فما الذاكرة ضعيفة شويه، الذاكره ضعيفة شوية، ومعناها الواحد يطلب برشا شويه. هي تبارك الله عملت expérience 5 سنين توا. شوية 5 سنين. وكذا، اي معناتها. مش سهله، مش الجمعية مش يحبوها 100 واحد زاد، تحكي معاهم، تحكي على ملايين.